السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا يا حبايب قلبي. في بداية الفيديو ده اللي لسه مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده وتشيروه في كل حتة يا حبايب قلبي. عشان الفترة الجاية جاي لكم فيديوهات كتير جدا جدا هنغطي كل الحدث اللي بتحصل على الساحة الرياضية أول بأول. في بداية الفيديو كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك، أعاد الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات يا رب. طالع النهارده قبل المباراه الهامه في دوري ابطال افريقيا في الدور ربع النهائي، تعتبر اهم مباراه في الدور ده مباراه الاهلي والرجاء. حرفيا كبار افريقيا بيلعبوا بعض، حرفيا مباراه تكسير العظام. رساله مهمه جدا للاعيبه النادي الاهلي النهارده. في حوالي تتكلم من 55 ل 60 الف متفرج هيبقوا في استاد القاهره. العدد 52 الف، بس ممكن يدخل 55 الف عادي، ممكن نلاقي 60 الف عادي. النهارده وراك جمهور هيحرك الصخره حرفيا، وراك جمهور هيحرك الصخره حرفيا. النهارده ما عندكش عذر، ما عندكش عذر. النهارده ما عندكش غير حاجه واحده، انك تكسب وتكسب مكسب مريح، علشان حرفيا ملعب مركب محمد الخامس المغرب من اصعب الملاعب اللي انت ممكن تلعب عليها مباريات بعد كده. ليه؟ لان الرجاء عنده جمهور قوي جدا جدا جدا، لا يقل عن جمهور النادي الاهلي في الاهميه. طبعا النادي الاهلي اكثر شعبيه في الوطن العربي، ده اكيد بدون منازع، لكن جمهور الرجاء طبعا برضه جمهور محترم كلنا بنحبه. انا اساسا واحد عن نفسي بحب الرجاء، يعني انا اهلاوي وبحب الرجاء في المغرب. برضه نفس الكلام، هتلاقي جمهور الرجاء بيحبوا الاهلي. يعني دي حاجه سبحان الله، يعني دي حاجه سبحان الله. يعني حتى تقريبا الشعار هو ان النسر هنا وهنا. فانا بالنسبه لي النادي المفضل ليا في افريقيا هو الاهلي، تاني نادي هو الرجاء. انا بحب الرجاء بعد الاهلي، بس النهارده طبعا انا اهلاوي. فرساله مهمه لعيبه النادي الاهلي. النهارده انت وراك 60 الف متفرج في ملعب استاد القاهره. موت على الكوره، العب برجوله، موت على الكوره. افريقيا للكبار وانت يا اهل الاسطوره. النهارده عايزين 90 راجل في النهارده عايزين 11 راجل في الملعب. عايزين 11 راجل في الملعب نازلين ناويين على المكسب. اقسم بالله لو نزلوا 11 راجل في الملعب نازلين ناويين على المكسب، عارفين قيمه تيشيرت النادي الاهلي، عارفين قيمه الشعار اللي بيلعبوا ليه، ايا كان مين هم ال 11 لو نزلناهم الجمهور هيكسبوا، هيكسبوا. الفكره كلها ان انت محتاج 11 راجل النهارده حرفيا ياكلوا استاد القاهره رايح جاي، ياكلوا استاد القاهره كده رايح جاي. يعني حرفيا احنا محتاجين رجاله النهارده في الملعب، وكلنا ثقه في لعيبه النادي الاهلي. انا واثق في لعيبه النادي الاهلي، وواثق ان شاء الله باذن الله في مستر مارسيل كولر. يمكن احنا شفنا ان النادي الاهلي في دور المجموعات مش هو احسن حاجه ومش هو احسن اداء، ويمكن صعدنا، انا بعترف احنا صعدنا باقدام الغير. عشان نبقى واضحين، احنا ضربة جزاء الهلال السوداني كان ممكن ما تجيش، فاحنا مش عايزين نحط نفسنا تاني تحت رحمة الآلة الحاسبة، أو نحط نفسنا تاني في حسابات بيلما أو الكلام ده كله، أو تحط حساباتك في رجل الغير أو الكلام ده كله. مش عايزين الكلام ده يحصل تاني أبدا. فانت النهارده اكسب مكسب مريح هترتاح بيه، علشان مباراه العوده اللي هتبقى في مركب محمد الخامس، مع ان في اخبار متداوله بتقول ان مباراه العوده مش هتتلعب في مركب محمد الخامس اللي هو ملعب الرجاء، احتمال تتلعب بره الملعب ده. فمش عارف، بس هي هتتلعب في المغرب، كده كده هتتلعب في المغرب. بس الرجاء والوداد تقريبا الملعب الاساسي بتاعهم هو مركب محمد الخامس. فلسه الاخبار دي مش اكيده، لما تبقى اكيده الاخبار دي فهطلع معاكم وهقول لكم ان شاء الله. في نهاية الفيديو يا حبايب قلبي كنت لازم اطلع النهارده في الفيديو ده واوجه الرسالة دي للاعيبة النادي الاهلي. النهارده محتاجين 11 راجل في الملعب، 11 راجل نازلين يكسبوا، 11 راجل عارفين قيمة تيشيرت النادي الاهلي وعارفين قيمة شعار النادي الاهلي. ده الاهم، ده الاهم. النهارده الجمهور رايح وراكو من كل محافظات مصر، الجمهور ده لازم يرجع فرحان. الجمهور ده باذن الله لازم يرجع مبسوط. مسؤوليتك انت كلاعب في الملعب، اعمل اللي عليك وسيب الباقي على ربنا. حاسس الجمهور انك انت عامل اللي عليك، حاسس الجمهور انك انت مت على الكوره، والله العظيم. وسيب النتيجه دي على ربنا بقى، النتيجه دي بتاعت ربنا مش بتاعتك انت. وان شاء الله باذن الله هنكسب، ان شاء الله باذن الله. والجمهور كله النهارده باذن الله هيروح فرحان ان شاء الله باذن الله، متفائل خير ان شاء الله باذن الله. نتقابل بعد المباراه ان شاء الله باذن الله. استنوا الفتره الجايه راجع لكم فيديوهات كتير جدا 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 هنغطي كل الاحداث اللي بتحصل على الساحه الرياضيه اول باول. بحبكم جدا جدا، تشتركوا لايك للفيديو وتشتركوا في كل حته. بالتوفيق للنادي الاهلي ان شاء الله باذن الله، زعيم افريقيا. السلام عليكم.